يو تاشيت صباح الخير في حلقة جديدة من داشيت سكول. القناة ديال داشيت سكول أصبحت تتكلم عن مواضيع جد جد متعمقة في عالم الروحانيات وعالم التنمية الذاتية، لدرجة أنها ولات تصبح بحال نقولوا باللغة المغربية بحال روايات خيالية. فالإخوان تنعتذروا للناس اللي يلاه تلتحقوا بالقناة الا بان لهم هادشي شويه معقد، ولكن راه درنا واحد الاساس صلب. تقريبا راه وصلوا خمسة فيديو، بدينا باشياء بسيطه حتى وصلنا لهاد الدرجه هادي. ولينا تنهضروا بطبيعه الحال مع مرور الوقت داك الافكار اللي عندنا ولاو تيديفلوباو، يعني تيتنماو ولينا تنهضروا فيها. المهم اليوم اخوان حلقه جديده بحال قصه علي بابا والمصباح السحري. بلا ما نطول عليكم الاخوان، كنا هضرنا على الاسقاط النجمي، وكنا هضرنا ان مثلا على التخاطر، تكلمنا على التخاطر. فالتخاطر الاخوان اسقاط نجمي، مثلا واحد الانسان تيكون يفكر فيك الا كنتو في واحد العلاقه يعني ديال الثقه بيناتكم، بحال انت واحد الصديق، ولا انت والتوأم ديالك، ولا انت والابن ديالك، ولا البنت ديالك. فإلا حسات بشي حاجه ولا حست بشي حاجه تقدر تعرف شنو واقع. قراءة افكار من حولك كما هضرت عليها في هذه الحلقات. فشرحت هذه القضيه ان داك الجسم الايثيري ديالهم كما تنهضروا في الاسقاط النجمي لو كور استرال تيكون قربانه. فكنت هضرت واحد الحلقه على رنين الاذنين، القشعريره ولمح البصر، ان الانسان الا كان في هذا ليطاب في واحد الحاله ارتخاء تيكونوا هاد لي زيسبري، يعني هاد الانفس ماشي بالضروره انفس زعما ديال الجن ولا انفس كما بغاو يكونوا، ولكن انفس الناس يقدروا يكونوا تيفكروا، ولا ارواح، ولا بزاف د المسائل تيكونوا بالقرب ديالنا. انا باش هضرت على علي بابا والمصباح السحري، واحد المثال، حيت كنت درت واحد الحلقه على علي بابا والمصباح السحري، ولكن ماشي في هاد الافكار هادو، في افكار اخرى هذه واحد السنه ولا سنه ونصف، تكلمت فيها على عناصر الطبيعه وكيفاش الانسان عنده واحد الرمز. نقدر نديرها لكم الرابطه ديالها باللغه الدارجه، كنحاول ان نتكلم لغه عربيه اكثر تصل المعلومه الى اكبر عدد من الناس. ففي هذه الحلقه هذا المصباح السحري هو كيفاش ان هاد لي زيسبري اللي تيكونوا حدانا بعض الحالات يقدروا ان الانسان يحطهم بارو واحد القرعه، ولا يتقاسوا. هنا باش نهضروا على الانسان الزهري مثلا، اخوان نهضروا بزاف ديال الاشياء باش توصل الفكره. الانسان الزهري يقدر يتعرض لديزاتاك، يعني بعض الهجومات الروحيه تنسميوها، حيت النفس ديالو عايشه في العوالم الاخرى، ويقدر من العالم الثلاثي، من هذا العالم نقدروا نقولوا المادي، يتقاس. في هاد الحالات شي ناس يكونوا غاديين في الخلاء وتيتشيروا، مثلا نهضروا في بالمغربيه تيقول لك صدمتي على شي ولد شي، بسم الله الرحمن الرحيم. راه نفس حيت هذاك ستانكو استخال، حيت هذوك نقدروا تعيشوا في العالم بعد الرابع كنت تكلمت عليه. وحتى الناس باش تيفكروا فينا ولا تيكون تخاطر ولا مثلا اسقاط نجمي، حتى هما السم تيكونوا حدانا ونقدروا نقيسوهم. الا الانسان كان عنده واحد الوعي يقدر ان الجسم الفكري لواحد الشخص تغيره بلا ما تهضر معاه في الافكار ديالو، كماده تتولي داك الفكره ماده. المهم هذه راه شويه متعمقه هذه القضيه، كما تنقولوا ان الجن ماده، داك لو كور ديال الاسترال. فما تتبقاش ان الفكره كافكار في الهواء تتولي ماده، ولا الاحاسيس لو كور الجسم الحسي ديالو. الا واحد الانسان ما تيفكر ولا شي حاجه بحال هكا من القلب ديالو، ما تيبقاش غير حاضر معاك بالجسم الفكري، من الجسم الفكري والجسم العاطفي. ولا تعمق يقدر توصل حتى للجسم الروحي. ولا وصل للجسم الروحي تما فين تيولي اول حاجه الخطر عليه، وامام طون يقدر يعرف بزاف المسائل علينا. وانا باش نهضروا على الجسم ولا الروح ولا الجسم الايثيري، ماشي ضروري الانسان، يقدر يكون كوغ انيمال، حيوان، يقدر يكون جن، يقدر يكون اي حاجه. فهذه مقدمه الاخوان. اول حاجه الاخوان، هنا ماشي تنقول كيفاش انكم تحكموا في هاد الانفس اللي تيكونوا حدانا. اول حاجه باش عطينا المثال الانسان الزهري، عطينا المثال الاسقاط النجمي، انا بزاف المواضيع الانسان حل معايا الدماغ ديالو باش يفهم دغيا. ف اللي قلنا هاد الانفس هادو اول حاجه يقدروا يعرفوا شنو واقع في هذا المحيط، بحال استراق السمع، ولا بحال
تنقولوا التخاطر، ولا نقدروا نقولوا في السحر تيستعمل هادشي، مثلا تيصيفطوا مثلا بعض الناس اللي يفرقون بين المرء وزوجه، كيما يكونوا هاد لي زيسبري ولا شي واحد قواس عنده التقويس كما تنقولوا بالمغربيه، يقدر يبروجوتي راسو كما تنقول بروجيكسيون في المكان ديال بعض الناس. يقدر نقدروا لانتويسيون تنقول، راه ماشي لانتويسيون، هي راه الانسان تيكون عنده هاد بوفوار انه يعرف شنو كاين غير بلانتوي. هاد لانتوي سي با اون انتويسيون، هذا راه تيسمى السم الاثيري. وداك الانتويسيون هي اللي تتفسر بحال تفسير الاحلام. شوف شحال ديال المواضيع هضرنا فيهم غير في حلقه واحده، يعني الديكوداج بحال في الاسقاط النجمي، باش تنقولوا ان الانسان تيمشي لواحد المكان تيدير الاسقاط النجمي وتيتلاقى بعض المخلوقات وتيحاول انه يحل المشكل في ذاك العالم ديال الاحلام، باش في العالم المادي تيتحل المشكل. فهمتوني الاخوان؟ فباش نكمل الاخوان، فكره ابسط، هاد الانفس اللي تيكونوا حدانا كما في القصه ديال علي بابا والمصباح السحري، يقدروا انهم بحال يكون واحد الصيد ديال داك النفس. بحال مثلا باش ما نهضرش على الجن ولا الانس ولا كذا، فتتعطي بحال واحد الطعم. مثلا ماشي حتى الطعم الانسان مثلا، ففي داك المنطقه اللي فيها داك ليسبري اللي حداك كيما بغا يكون انس ولا كذا ولا كذا ولا كذا، ف كما قلت يقدر يتقاس. كما تنقول هذيك القضيه تتمشي شي خلاء ولا تتكب الماء سخون مثلا في الليل، تيكون تتقيس ليسبري ديال داك الشخص، يعني داك الجن. ولكن داك ليسبري يقدر يكون ماشي غير ديال داك الجن كما نقولوا ديال الانس حداك. اذا كان حداك راه تقدر دير شي حركه هكا ولا شي حاجه، فيقدر انه يتصاب في الجسم الفكري ديالو، ماشي هو كشخص، في الفكر ديالو يحس بان بلوكاج داك الشخص مثلا في الافكار ديالو واخا ا ديستونس، ولا في الجسم العاطفي ديالو غير بالتوردي. واخا حنايا في لا تخوازيام ديمونسيون، يعني غير بالحركه باليد ولا ما سخون ولا، يعني كيما تنقولوا الانسان الزهري ولا الجن ولا الناس الا خلاو لوكور ديالهم تيتسارى في اي بلاصه فيقدروا يتقاسوا انديريكتومون. ما عرفوش علاش مرة الانسان يقدر يحس براسو مع شنو وقعت له واحد لاطاك سبيريتويال، كان تيفكر مثلا واحد الشخص وداك الشخص بارازار عارفش دار شي حركه في شي بلاصه تسقاط داك الشخص الاخر تيوقع له مشكل فكري ولا عاطفي ولا بلوكاج ولا. اخوان هادشي راه علم علوم فقهي مكتوب، هادشي راه ماشي راه باش ندير التمثيل بهاد القضيه ديال علي بابا المصباح السحري. تشد واحد ليسبري تقدر تكون كاستريه تحبسو كاع في واحد فكريا، يعني الافكار ديالو تيتحبسوا وتقدر تحلو فوقاش ما بغيتي، ولا عاطفيا ولا كذا. هذه واحد المثال. ما تنقولش الناس تيديروا هادشي ولا ديروا هادشي ولا ما ديروش هادشي، هادو فقط معلومات الاخوان، وجد معلومات جد متطوره حتى ما كاين حتى شي بلاصه. فالاخوان اللي بغيت نقول جيني انا بارود، اللي بغيت نقول ان اول حاجه هذه فقط نظريه جد متطوره، ماشي نظريه راه معلومات جد متطوره غير باش الانسان يعرف انفس يكونوا حدانا انسان الزهري، حيت هادو راه كاملين معلومات الاخوان ملاصقين. الانسان خاصو سرعه الضوء، يعني راه وصلنا 8.2 ك، يعني 1000 ديال لي زابوني، سرعه الضوء باش توصل من الشمس للارض 8 دقائق فاصله 2. داكشي هاد الفيديو راه غادي بسرعه الضوء تقريبا، نيت حنا في 8 دقائق فاصله 50 ثانيه. فهادو بزاف المعلومات كوندونسي في هاد الفيديو هادي، نتمنى انها عجباتكم. الا بغيتو تفهموا اكثر هاد الفيديو تبعوا الحلقات ديالنا ديال الانسان الزهري اسقاط نجمي، كما قلت بزاف ديال العلوم الطاقيه، باش هاد الافكار هادو يدخلوا لكم مزيان ويعجبوكم، توليو بحال واحد القصه ديال الخيال ولا قصه ديال علي بابا والمصباح السحري. وان شاء الله نقدروا نزيدوا نتعمقوا في هاد الافكار. غير ما تنبغيش نعطي بزاف ديال المعلومات بطريقه طويله، غير باش بعد هاد الفيديو الانسان يقدر يتامل فيها ويديكوديها، حيت فيها بزاف ديال الافكار اللي الانسان يقدر بشويه عليه. الا كانوا الناس متبعين معنا راه يفهموا هذا الشيء بسرعه الضوء. الا ما كانوش يلاه بداو يقدروا بشويه بشويه يقراو شويه انسان زهري، اسقاط نجمي، عين الثالثه، بزاف د المسائل بحال هكا. تحياتي، داشيت، بيس، جمعه مباركه، شكرا لكم، الى اللقاء.